أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في برنامجنا تعليم اللغة الصينية. معكم مقدمة البرنامج رؤى ياسر. اللغة الصينية اللغة العريقة التي تشبه اللغات العريقة زي اللغة السامية واللغة العربية وغيرها من اللغات العريقة، لغة الحضارة ولغة المستقبل ولغة رجال الأعمال والتجارة. وطبعا مؤخرا عرفنا أن مصر والصين علاقتهم وطيدة وفي علاقات طيبة مع بعض، فابتدى إن عدد دارسين اللغة الصينية في زيادة دائمة. فمحبي اللغة الصينية، محبي الثقافة، لو حابين تتابعوا معانا وتتعلموا اللغة الصينية من البداية، ازاي بينطقوا، ازاي بيكتبوا الرموز الصينية الجميلة التي تشبه الرسومات البديعة، تابعونا معا في برنامجنا تعليم اللغة الصينية. وطبعا حلقتنا النهاردة هتتكلم عن الصوتيات في اللغة الصينية، ازاي ننطق وازاي النغمات وكل حاجة في اللغة الصينية، ولكن تابعونا بعد الفاصل. مرة تانية بعد الفاصل. طبعا احنا موضوع حلقتنا النهاردة وهي أولى حلقاتنا يعني عن الصوتيات في اللغة الصينية، ولكن أنا حابة أدي نبذة مختصرة عن اللغة الصينية للي مش عارف اللغة الصينية دي عبارة عن إيه. هل هي عبارة عن حروف زيها زي اللغة الإنجليزية أم اللغة العربية؟ بالطبع لا، هي عبارة عن رموز ورسومات، ولكن تلك الرموز هي عبارة عن نقاط وخطوط أفقية ورأسية ومائلة، ولكن بترتيب معين وشكل معين، ولكن تكتب باللغة الصينية من اليسار وحتى اليمين ومن أعلى إلى أسفل. دعونا ننظر إلى الشاشة لنرى اللغة الصينية كيف تكتب أو كيف تكتب الرموز الصينية. زي ما شايفين مع حضراتكم دلوقتي، أول طبعا هناخد الصورة من اليسار وحتى اليمين، هنجد ان هو خط افقي، ثم خط اخر من اعلى الى اسفل، ثم خط اخر موازيه، ثم خط من اعلى الى اسفل. تمام. بعد كده نبتدي خطوة خطوة بترتيب معين لكتابة هذا الرمز. طبعا الرمز اللي قدام حضراتكم عامل زي رسمة بديعة جميلة، طبعا بتدينا في الاخر رمز بمعنى وردة او زهرة، وهو ينطق خوا، فهو ده الرمز الصيني. طيب احنا نرجع بقى لموضوع حلقتنا النهاردة وهو النطق الهجائي. طيب النطق الهجائي هو عبارة عن ايه؟ اللغة الصينية طبعا زي ما قلنا بتتكون من رموز. الرموز ديت ازاي هننطقها؟ الرمز بيتكون معتمد على مقطع صوتي، المقطع الصوتي ده بيتكون من حرف ساكن زائد حرف او اكثر من الحروف المتحركة. طبعا الحروف دي سموها باللغة الصينية، طبعا الحروف دي حروف لاتينية وتنطق باللغة الصينية بيين، أي النطق الهجائي للرموز. وده عشان يسهل طبعا احنا أول ما نشوف الرمز ازاي هننطقه وهو مش عبارة عن حروف، فلذلك هو الرمز بيتكون من مقطع صوتي، والمقطع الصوتي بيتكون من حرف ساكن وحرف متحرك أو أكثر من حرف متحرك. بعد كده طبعا المقطع الصوتي فيه حاجة ما تسمى بالنغمات. النغمات دي عبارة عن خطوط توضع فوق الحرف المتحرك، وهذه النغمات تلعب دور مهم في تغيير معنى الكلمة. طيب هنشوف مع حضراتكم ازاي ممكن يغير في معنى الكلمة، او ازاي النطق الهجائي او المقطع الصوتي ازاي. نبص مع بعض. هنا الرمز اللي بيظهر قدامنا ده بمعنى كلمة حصان. طبعا هنا في النص دلوقتي شايفين حرف الام والايه. حرف الام هو الحرف الساكن في المقطع الصوتي، والايه هي الحرف المتحرك. اما بالنسبة لتلك العلامة فهي النغمة، وهي التي تؤثر في معنى الرمز او كيفية نطق الرمز او كيفية نطق المقطع الصوتي. اذا اردنا ان ننطق كلمة الرمز مع، ننطقها هكذا: مع مع مع، وهي نغمة ثالثة. طبعا في الحلقات اللي جاية هنستفيض أو هنتناول النغمات باستفاضة، ولكن هذه فكرة مبسطة عن المقطع الصوتي وكيف يتكون من حرف ساكن وحرف آخر متحرك. لذا دعونا ننتقل إلى نقطة أخرى وهي الحروف الساكنة.
الحروف الساكنة تنطق باللغة الصينية شنمو شنمو شنمو. طبعا الحروف اللي قدام حضراتكم على الشاشة دي اللي احنا هندرسها النهاردة، ولكن هندرسها واحدة واحدة. هل هي الحروف اللاتينية اللي قدامكم دي هتنطق زي اللغة الإنجليزية أو الفرنسية؟ تعالوا نشوف مع بعض هتتنطق ازاي. وهننطق أول حرف معانا في الحروف الساكنة وهينطق بو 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 بو. ونرجع تاني نشوف الحرف الساكن اللي عليه الدور وهو بو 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 بو. وهنلاحظ ان في حرف البي دوت فيه هوا، وهنلاحظ ان حرف البي دوت بيختلف عن الحرف الساكن اللي قبله في ان حرف البي ده حرف تقيل او هنعمل فوكس عليه او تركيز عليه وهيكون فيه هوا. حتى ان مدرسي اللغة الصينية كانوا يقولوا لنا عشان نتأكد ان احنا نطقنا الحرف ده صح نجيب ورقة قدام وجهنا ولو اتحركت يبقى احنا نطقنا الحرف ده صح. طيب انا بلاش اجيب ورقة والكلام ده، انا اعرف ازاي ان انا نطقته صح؟ ان طلعت فيه هوا بو بو. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف الام، هينطق مو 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 مو. بعد كده ننتقل للحرف اللي عليه الدور حرف الاف فو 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 فو. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه حرف الدي وهينطق طبعا الحروف الاربع حروف الساكنه اللي درسناهم قبل كده وكأنه خلفهم حرف الاو، لكن حرف الدي هينطق وكأنه خلفه حرف الاي فهينطق ط ض ط ض. بعد كده ننتقل للحرف الذي يلي وهو حرف التي. حرف التي من الحروف اللي بيطلع فيها هوا زيها زي البي فهينطق ت ت ت ت. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف الان هينطق ن ن ن ن. بعد كده هننتقل للحرف الذي يلي اوكي. بعد كده ننتقل الى حرف ال وسينطق ل ل ل ل. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف الجي، ولكن هينطق هكذا ج ج ج ج. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف الكي، وهو من الحروف التي يكون فيها هواء أو نطلق فيها هواء وتنطق ك ك. ولو نلاحظ ان الهواء طلع على هيئة حرف اله، يعني ك ك ك ك. بعد كده ننتقل للحرف آخر وهو حرف الاتش، وهذا الحرف يختلف عن اللغة الإنجليزية بكثير ويختلف عن اللغة العربية أيضا. اللغة العربية هناك ما يشبهه زي حرف الخ، ولكن في اللغة الصينية ينطق خ ولكنها خ مخففة فتنطق خ خ خ خ. بعد كده نيجي مع حضراتكم ننتقل لنقطة أخرى وهي الحروف المتحركة وتنطق باللغة الصينية يمو يمو. هنبتدي مع بعض حرف حرف. دلوقتي حرف الايه هينطق وليس اللغة الإنجليزية زي هينطق ا ا ا ا وكأننا بنتألم من شيء ما ا ا أو كأنك عند طبيب الأسنان وتتألم فتقول فهي مخففة. ثم ننتقل إلى الحرف الذي يليه وهو حرف الأو ولكن ينطق أو أو
الفم يأخذ شكل دائري. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف الإي. طبعا حرف الإي يختلف في اللغة الصينية عن اللغة الإنجليزية بكثير، فهو ينطق اه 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 اه. بعد كده ننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف الآي، وهو يختلف عن اللغة الإنجليزية أيضا وينطق هي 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 هي. بعد كده هننتقل للحرف الذي يليه وهو حرف اليو، ولكنه ينطق كأنه دبليو باللغة الإنجليزية وينطق وو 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 وو. بعد كده ننتقل لآخر حرف متحرك أحادي وهو حرف اليو اللي عليه نقطتين. طبعا حرف اليو اللي عليه نقطتين مش موجود في اللغة الإنجليزية، ولكن موجود في اللغة الفرنسية أو لغات أخرى، ولكن نطقه في اللغة الصينية يختلف عن اللغات الأخرى، وهو يعتبر من الحروف المتحركة صعبة شوية يعني. فهو ينطق إي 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 إي. الشفايف بالحركة دي إي إي. بعد كده هننتقل للحروف المتحركة ولكن الثنائية زي اللي ظهرت قدام حضراتكم على الشاشة. هي أول حرفين هيتنطقوا مع بعض أي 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 أي. بعد كده الحرفين اللي عليهم الدور حرف الإي مع الآي ينطقوا أي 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 أي. بعد كده ننتقل للحرفين الثنائيين التانيين أو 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 أو. بعد كده نرجع لآخر حرفين ثنائيين متحركين هو حرف الأو مع اليو ينطق أو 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 أو. وهنلاحظ في ان الأو واليو لما ينطقوا ان احنا هنقفل الفم هيبقى أو أو، لكن الأي أو هنفتح البق أو أو. أما أو يو أو أو. بعد كده ننتقل لآخر حروف هندرسها مع بعض النهاردة اللي هي الحروف المتحركة، ولكن تسمى في اللغة الصينية الحروف المتحركة ولكنها أنفية. أنفية يعني بننطقها من الأنف، عذرا يعني في اللفظ يعني من الأنف. تمام. بعد كده ننطق مثلا حرف الأ مع الإن أن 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 أن. بعد كده ننتقل للحرفين اللي عليهم الدور الإي إن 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 إن. بعد كده ننتقل للحروف اللي هي الأنفية بس الثلاثية الإي إن جي. أول ما أشوف جي يبقى أنا أعرف إن المقطع الصوتي ده أنفي، يعني يطلق من الأنف. أن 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 أن. بعد كده الإي إن جي هيتقال إزاي؟ أن أن. أما حرف الأو إن جي ينطق أن أن. وبكده نكون خلصنا الحروف الساكنة والحروف المتحركة. دلوقتي احنا المفروض ننتقل على نقطة أخرى وهي المقاطع الصوتية، اللي هو المقطع بيتكون من الحرف الساكن والحروف المتحركة اللي احنا درسناها، ولكن بعد الفاصل ابقوا معنا. ورجعنا لكم تاني من الفاصل، ودلوقتي طبعا هنتناول المقاطع الصوتية. احنا درسنا قبل الفاصل الحروف الساكنة والحروف المتحركة، عايزين نكون مقطع صوتي ازاي؟ رموز بقى بتتنطق. تعالوا بقى نبص مع حضراتكم على الشاشة. زي ما ظاهر قدامكم ده جدول مقاطع الصوتية المكونة من حرفين. طبعا العمود ده الرأسي هو ده الحروف الساكنة، والعمود العلوي هو الحروف المتحركة. طيب تعالوا نقرأ المقطع الصوتي مع بعض.
أو البي مع الإيه، با بو بي بو. طيب هنا حد هيقول لي طيب هي البي ما بتجيش مع الأ؟ لا، هي ما بتجيش طالما أنا عاملة بلانك هنا وبلانك هنا، يبقى هي ما بتجيش مع الحروف دي. بعد كده نقول حرف البي لما يجي مع الإيه، با بو بي بو. بعد كده حرف الام مع الإيه، ما مو م مي مو. بعد كده حرف الاف وينطق فا فو فو. نلاحظ هنا الفرق ما بين الاف او والاف يو، فو فو. بعد كده حرف الدي، دا د دي دو. هنا حرف الاي وحرف الاي مش زي بعض خالص، د دي. بعد كده حرف التي وهينطق تا. احنا قلنا قبل كده ان حرف التي والبي والكي هي حروف بنطلق فيها هواء، فدلوقتي حرف التي الهواء ده في المقطع الصوتي كأنه هيه بالظبط. هنقول تا ت تي تو. بعد كده حرف الان، نا ن ني نو. بعد كده نلاحظ حرف اليو اللي عليه نقطتين وهتتنطق ني نو ني. بعد كده حرف ال، لا ل لي لو لو. بعد كده حرف الجي، جا ج جو. بعد كده حرف الكي وهو من الحروف اللي بنطلع فيها هوا، فهنقول كا ك كو. بعد كده حرف الاتش وهو الخاء المخففة وهينطق خا خ خو. في حد ممكن هيسألني المقاطع الصوتية ليه احنا بندرسها؟ انت لو حضرتك درست المقاطع الصوتية دي، اي رمز هتقدر ان انت تقرأه لو انت عارف المقاطع الصوتية دي. طيب هي هتتحفظ؟ لا، هي مش هتتحفظ، هي تكون عارف نطقها بتتنطق ازاي. انت لو عارف نطق الحروف الساكنة والحروف المتحركة هتعرف تكون المقطع نفسه. اول ما تشوفه في القاموس هتعرف تقرأ ان هي دي با دي بو بي بو. طيب تعالوا نقول الجدول ده مع بعض سريعا مرة تانية. با بو بي بو. بعد كده ننتقل للسطر التاني، با بو بي بو. بعد كده ما مو م مي مو، فا فو فو، دا د دي دو، تا ت تي تو، نا ن ني نو ني، لا ل لي لو لو، جا ج جو، كا ك كو، خا خ خو. بعد كده احنا دلوقتي درسنا المقاطع الصوتية المكونة من حرفين، حرف ساكن وحرف آخر متحرك. هننتقل لجدول تاني هيظهر قدام حضراتكم، اللي هي المقاطع الصوتية بس المكونة من 3 حروف فأكثر، زي اللي هيظهر قدامنا على الشاشة، اللي هو البي مع الاي اي والبي مع الاي اي، وهينطق هكذا: باي بي باو بان بن بن بن. ولاحظنا دي الحروف الأنفية اللي احنا قلنا عليها، فهتظهر بان بن بن بن. في هنا فرق بين الاي ان جي والاي ان. بعد كده باي باي باو بو بان بن بون بون، ماي مي ماو مو مان من من من. بعد كده
في فو فان فن فن فن. بعد كده حرف الدي هينطق داي دي دو دو دان دن دن دن. بعد كده حرف التي وهو قلنا من الحروف اللي فيها هوا فهيظهر في النطق كأنه ه. تاي تاو تو تان تون تون تون. ناي ني نو نان نن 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 نن. بعد كده حرف ال هينطق لاي لي لو لو لان لون لون لون. بعد كده حرف الجي هينطق جاي جي جو جو جان جن جون جون جون. بعد كده حرف الكي وهو من الحروف اللي فيها هوا هتنطق فيها ه. كاي كاو كو كان كن كون كون كون. بعد كده حرف الاتش اللي هو الخ المخففة خاي خي خو خو خان خن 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 خن. دلوقتي احنا درسنا في بداية الحلقة كنا قلنا ان المقطع الصوتي بيتكون من حرف ساكن وحرف متحرك، ولكن هناك بعض الحروف المتحركة التي تكون مقطع صوتي يعني لوحدها بدون حرف ساكن. طيب هيبقى في بعض الملحوظات عند كتابة الحروف المتحركة، ما ينفعش ان هي تتكتب زي ما هي بالظبط كده. فهنا هنشوف مع بعض، هيظهر قدام حضراتكم على الشاشة بعض الملحوظات، تعالوا نشوفها كده مع بعض. هنا دلوقتي حرف الاي زي ما احنا شايفين قدام حضراتكم ده، احنا قلنا ان هو حرف متحرك، فلو جه كون مقطع صوتي لوحده بدون اضافة حرف ساكن يسبقه، يعني ساعتها ساعة الكتابة هيتحول لواي اي، يعني الاي زي ما هي بس هنضيف واي. ولكن طيب النطق هيختلف، النطق ده عن ده لا، هو النطق نفسه لكن في اثناء الكتابة هيختلف. فهنا هي نطقها يي وهي هنا نطقها يي، تمام. بعد كده الحرف الثاني الذي يليه هو حرف متحرك ايضا وكان ينطق و، ولكن لو هو جه وكون مقطع صوتي لوحده بدون حرف ساكن هيتكتب دبليو يو وهينطق نفس النطق اللي هو و و. بعد كده نيجي للحرف اليو اللي عليها نقطتين، لو جت كمقطع صوتي لوحدها بدون حرف ساكن هي نفس النطق ولكن يسبقها واي، واليو مش هتتحط عليها نقطتين. طب ليه؟ طب ازاي افرقها عن اليو اللي عليها نقطتين عن اليو اللي مش عليها نقطتين؟ اول ما تشوف مع حضرتك حرف الواي مع اليو هي مش عليها نقطتين، اعرف على طول ان هي نطقها يو عليها نقطتين. طب ليه؟ اصلا كده كده الواي ما بتجيش مع حرف اليو اللي مش عليه نقطتين، فاحنا دي اول ما اشوفها اعرف ان هي يو عليها نقطتين، هتتنطق يو يو، مش هقول يو. انا مش هقول يو اللي هي نقطة اللي هي دي او اللي هي و، اصلا دي بتنطق و، لو جربنا ننطقها و مش نافعه كمقطع، فهي هتتنطق يو يو. بعد كده اليو اللي عليها نقطتين لو جت مع حرف الان او ال لازم يتكتبوا فيهم نقطتين. طب ليه؟ اشمعنى الواي والان لا؟ لان الان والال ممكن يجوا مع اليو اللي مش عليها نقطتين، لكن الواي هي بتيجي بس مع النقطتين. يعني بمعنى ايه؟ ان دي اصلا انا اول ما احط النقطتين انا عايزه اعمل فوكس على ان هي بتتنطق ني ني لي لي. انا عايزه افرق ان هي ممكن تكون ان يو ساعتها تنطق نو، ال يو لو، لكن طالما انا شفت يو عليها نقطتين يبقى هو الحرف اليو اللي عليه نقطتين يبقى هتنطق ني لي. بعد كده احنا طبعا هننتقل لاخر حاجه معانا وهي التدريبات.
انتوا هتسمعوا اللي انا هقوله وتختاروا اختيار لا با لا بحا. انا هقول كلهم مع بعض وبعد كده نشوف انتوا سمعتوا ايه. اول حاجة انا هقولها بحا بحا. بعد كده هنقول كو كو. بعد كده انا هقول تخ تخ. بعد كده انا هقول خي خي. بعد كده انا هقول بان بان. بعد كده انا هقول ضن ضن. بعد كده انا هقول مان مان. والاجابات ظهرت زي ما احنا شايفين. انا قلت بحا بحا، طالما فيها هوا يبقى حرف البي. الكي كو فيها هوا يبقى هو حرف الكي وليس الجي. تخ فيه هوا يبقى حرف التي. خي حرف الخاء المخففة. بان فيها هوا ولكن هي اي ان جي. بعد كده ضن حرف الاي ان جي الحروف الانفية. وبعد كده مان ام اي ان. وبكده تكون انتهت حلقتنا النهاردة مع المقاطع الصوتية والحروف الساكنة والحروف المتحركة. طبعا أنا دلوقتي عايزة أعرض لكم فيديو عن سور الصين العظيم. واللي ما يعرفش سور الصين العظيم طبعا هو من المعالم السياحية المشهورة في العاصمة بكين بالصين. وطبعا هو من عجائب الدنيا السبع زي الأهرامات في مصر وزي برج إيفل في باريس. أسيبكم مع الفيديو ونشوف مع بعض سور الصين العظيم، ليه بنوه، امتى اتبنى، هو عبارة عن ايه. ابقوا معنا. كده نكون انتهت حلقتنا النهاردة. يا رب تكونوا استمتعتم بحلقتنا. أنا عارفة أن المحتوى سريع بس المقاطع الصوتية أو الجزء ده مهم جدا في اللغة الصينية، ولو أتقناه هنتقن اللغة الصينية. وإلى اللقاء في حلقة جديدة من برنامجنا تعليم اللغة الصينية.